تحية طيبة أيها الأخوة المشاهدون الكرام، وأهلا وسهلا بحضراتكم معنا في مستهل هذا اللقاء الخاص الذي نستضيف فيه السيد محمد ماء العينين واللييه، وهو وزير التهذيب الوطني والتكوين والإصلاح. مرحبا بكم معالي الوزير. مرحبا. كما أرحب بضيوفنا الأكارم كل باسمه ووسمه في هذا اللقاء الخاص. مرحبا بكم جميعا. أعزائي المشاهدين، سنتحدث عن الإصلاح التربوي، عن مسوغاته وإلى أين وصل لحد الساعة في مختلف جوانبه. كما سنتطرق كذلك للكفالات المدرسية والتقييم المزمع لمعلم التعليم الأساسي ولماذا يتم اللجوء إليه. التشاور مع النقابات والفاعلين في المجال ومستوى تفاعل القطاع مع المشاكل التي يتم طرحها، وأسئلة أخرى بارزة، أمور ستجد مساحتها من النقاش في هذا اللقاء الخاص. أهلا بكم معالي الوزير من جديد، وبكم جميعا أعزائي المشاهدين. مرحبا. معالي الوزير، لو بدأنا بالإصلاح التربوي، أين وصل وما هي مبررات هذا الإصلاح؟ شكرا جزيلا، شكرا على الاستضافة الطيبة اللي تمكنا على أن نخاطبوا مشاهديكم ومستمعيكم الكرام على شيء من قضايا التعليم اللي تشكل اهتمام كبير للمجتمع ككل. إصلاح قطاع التهذيب يدخل السنة الدراسية الثانية، يتم تنفيذه تبعا للرؤية الواضحة اللي تضمنها برنامج فخامة رئيس الجمهورية، ويتجسد في السياسات العامة للحكومة اللي تقدم للبرلمان يوافق عليها، وتم انطلاقه على مسارين مكتملين. المسار الأول هو المسار التشاوري اللي لا يمكن الموريتاني على أنهم يحدوا المدرسة الجمهورية اللي يطمحوا على أنها تعود تربي أبنائهم بالتربية اللي تجعل فيهم القيم الإسلامية العربية الإفريقية العريقة، تقوي فيهم الوحدة الوطنية، تمكنهم من المهارات والكفايات والمعارف اللي تمكنهم من أنهم يعودوا مواطنين صالحين لهذا العصر اليوم. المسار التشاوري انطلق بوضع خريطة طريق صادقت عليه الحكومة. الخطوة الثانية فيه كانت إنشاء المجلس الوطني للتهذيب اللي يدور قريبا يبدأ عمله، وكان فيه أيضا إطلاق دراسة لتقييم الإصلاحات القديمة، الإصلاحات السابقة كاملة، لنشاف الإشكاليات المطروحة فيها، النتائج اللي أدت، العقبات اللي واجهت، الأخطاء اللي خلقوا فيها، ويعود يتم من ذاك استخلاص المواضيع والمحاور اللي هي يتم عليها التشاور الوطني. هذه الأجزاء اكتملت. التشاور الوطني سوف ينطلق في الأسابيع المقبلة إن شاء الله، سيبدأ بالمستوى المقاطعة على مستوى كل مقاطعة، ويخرج من ذاك تقرير مقاطعة، يتم خلاصة تقارير المقاطعات في تقرير جهوي، ثم تتم الجلسات الوطنية من خلال ينتج عنها تقرير وطني يتضمن صورة المدرسة اللي مطلوبة وطرق الوصول لها، ويتم منه أيضا استخراج القانون التوجيهي اللي لا يعد هو اللي يوجه المدرسة الموريتانية، ويستخلص منه أيضا البرنامج الوطني لتنمية قطاع التهذيب على فترة زمنية 10 سنوات 15 سنة 20 سنة حسب ذاك الله يتم عليه التشاور إن شاء الله. إذن هذا المسار قد تأثر بالوضعية الصحية، وراجل يعود هذا التحسن في الوضعية الصحية له يستمر إلى أن يتم اكتماله، وجاهزين إن شاء الله للإطلاق. المسار الثاني هو المسار التنفيذي، به اللي إشكالية كبيرة في الإصلاح، ما هي قاع هي لله نعدلوا شنو بقدر ما هي احنا شنقدوا نعدلوا، ولذلك التوجيهات اللي جبرنا هي على أن ننطلقوا بدون تأخير في كل ما من الشأن على أن يحسن تحصيل التلاميذ اللي هو اللي مطلوب من خلال إصلاح التهذيب، والمدخل ذاك يعود برامج التعليم. ولذلك بادر القطاع على أنه عدد المراجعة على برامج التعليم الثانوي كاملة بها اللي ما زالت فيها 6 سنوات ننتظر الإصلاح، إذا أنها تم تحسينها هذه الظروف اللي هي فيها ظرف، وبدأ تنفيذها في السنوات الأوائل من كل سلك. تمت مراجعة الحلقة الأولى من التعليم الأساسي اللي هي السنة الأولى والثانية، اللي هي أساس الإصلاح، واللي يجب على التلاميذ في نهايتها يعودوا يتمكنوا بطريقة واضحة من القراءة والكتابة والعد، لير إكري إكونتي، ولين يتم ذاك يعود ننطلق الإصلاح على أساس معلوم، وهذا هو اللي خلق فيه جهد كبير من خلال مراجعة البرامج، مراجعة الكتب المدرسية، وتعليم وتكوين المدرسين في السنوات الأوائل كامل. إذن هذه ورشة مهمة جدا، دور يتبعها تقييم لأن نشوف النتيجة شنو هي، دور ينطلق في الأيام القادمة إن شاء الله. أيضا
دراسة لمعرفة شنو تأثر الحلقة بهذا اللي خلق جراء كورونا، وشنو طرق الاستدراك اللي تعود تجعل هذه الحلقة ما تأثر باللي خلق اللي تعود تشكل الأساس المهم اللي هيبتنا عليه إصلاحنا. والإصلاح نختار الناس تعود كاملة وعارفة نختار تعرف نأكد عليها دائما، بناء يتراكم نتائج ما تحصل مرة واحدة. السنة اللي نصلح السنة الأولى، بعدها السنة الثانية الثالثة الرابعة الخامسة 6 سنوات نجبر النتيجة الأولى لخريجينا من التعليم الأساسي. ولكن الحلقة الأولى السنة الأولى والثانية هي الأساس اللي نصلح نعود عندنا أمل على أن نعود نتقدموا هذا. هذا من قد التخطيط الإصلاحي، غير من قد الإنجازات الكبيرة اللي خلقت فيه. نختار نبدأ لي منها الجانب اللي يعني العنصر البشري. نختار نبدأ بالجهد اللي خلق في تحسين الظروف المادية للمدرس، به اللي نعرف على أنه مدخل كبير من مداخل الإصلاح. ونختار فقط نقول على أن في 2019 كانت كتلة الأجور لوزارة التهذيب الوطني كانت 48 مليون و900 تقريبا. السنة 2021 63 مليون وشي معناها 14 مليارات، 48 مليار 2019. اليوم 63 مليار 2021، معناها خلال سنتين زيادة كتلة الأجور ب 14 مليار ملوقية. جهد كبير في الظروف اللي خاصة اللي يعيش البلد. حق اعلنوا دور عود ياسر منهم شاف تغطية النقص اللي كان موجود يقير بعد جهد خلق، وتغطية النقص دور تجعل على الموارد المستقبلية اللي تخلق تعود تنعكس بطريقة كبيرة على المدرسين. وعلى كل حال خلق زيادات معتبرة لجميع فئات المدرسين، وتوجهت له كل منهم على الميدان لأدائه لا ينعكس نتيجة بعد تحصيل التلاميذ. انطلق ورشات كبيرة في البنية التحتية من خلال برنامج الأولويات رقم 1 اللي يتضمن بناء قرابة 900 فصل دراسي، ثم الأولويات برنامج الأولويات الموسع بدء فصل دراسي. تدخلات بعض الشركاء معناها 2000 قسم تمت برمجتها وتقدم فيها الأعمال، ويتم الآن تم استلام مدارس مكتملة، يتم تباعا استلام المدارس لأنه جهد كبير على المجال. فما تيها مجال الكتاب المدرسي اللي هو أيضا أساسي تمت مراجعته، يتطلب موارد كبيرة ولكن يتم العمل عليها، وراجعين على أن يعود على كل حال سنوات الإصلاح يتوفر لها السنة، ويتم يتدرج مع سنوات الإصلاح ويتم توفر دائما، ويخلق جهد إضافي على السنوات الأخرى لين يتحسن ذيك الوضعية. ينضاف لهذه الأمور أيضا هذا النشاط الكبير، البرنامج الوطني الكبير اللي تم مؤخرا في إطار الكفالات المدرسية، اللي هو أيضا مكمل للجهد في إطار إرساء المدرسة الجمهورية اللي دور محقا يعد محور من محاور النقاش. معالي الوزير، فيما يتعلق بالمنصة الرقمية ايش تقصدوا بها وشنو هي أهميتها؟ شكرا على السؤال. بهذه اليوم ما تلاقي قد يتم تصور على أن يعود فيما فيها تسيير ما فيه الرقمنة قاعد يسوى شنو، ليش قال يعود تسيير قطاع فيه مئات الآلاف من التلاميذ يعود عنده علاقة مع مئات الآلاف من الآباء باش يعود يقدر يتواصل معهم في أخبار دراستهم، وعنده عشرات الآلاف من الموظفين. تسييره بالطريقة التقليدية اللي هي التقارير اللي مكتوبة حتى يسوى قاع بالماكينة، يسوى باللوجيسيال هذا اللي عادي ما تلحل المشكلة. هذا قاع من جانب التسيير. ثم من جانب أيضا كيفية التعليم اليوم يتم اللي حتى طرق التعليم تعود فيها الطرق الرقمية. ولذلك القطاع أطلق منذ السنة الماضية مشروع لإعداد منصة رقمية تؤدي الهدفين: واحد هدف تسييري، معناه أن هذه المنصة الرقمية لهي يعود فيها جميع تلاميذنا وجميع مدرسينا وجميع عمالنا، لا يعود يدخلوا فيها بأرقام وطنية. راهي بعد حل فاتت إشكالية الرقم الوطني اللي كانت مطروحة دائما، كانت مطروحة في مستوى التعليم الثانوي غير قاعدة، هي لا تشمل التعليم كامل. يعود التلميذ اللي يدخل المدرسة يدخلها برقم وطني ولا يتم التعامل معه فيه إلى أن يفوت يتخرج من المدرسة، ولا هي يتم من خلال ضبط الانتقال من قسم إلى قسم وضبط المشاركة في الامتحانات، ودور يجيب نتائج مهمة جدا. تمكن من أن يعود حد عنده إحصائيات دقيقة وتغني عن اللجوء ذاك الإحصاء السنوي اللي يعدل تعتريه قدر من النواقص، وتعد دائما شموليته ودقته ما هي المستوى اللي مرضي. لا هي تتم أيضا من خلالها لأن يعود التلاميذ موجودين، لا هي تعود موجودة أيضا المؤسسات بطريقة افتراضية فاسون فيرتيال، لأن تعود مؤسسة موجودة بالطريقة الافتراضية معناها علن وأهلت وتم إعداد الأرضية الصالحة لاستخدام التعليم الرقمي والتعليم عن بعد. هذا مشروع كبير ويتطلب الزمن ويتطلب الموارد. الوزارة بدأت بمواردها المحدودة وفات قطاع خطوات كبيرة. التعليم الخاص مثلا اللي كان عندنا إشكالية في تنظيمه
اليوم تلاميذ التعليم الخاص كاملين حكما فاتوا دخلوا في المنصة الرسمية، المنصة الرقمية معناها. التعليم الثانوي في طور الاكتمال. التعليم الأساسي دخلوا عناصر البشرية حكما كاملين، فما فيها التلاميذ بطريقة أولية ما زال يتم تدقيقها. إذا خلال شهرين ثلاثة أربعة راح نعود عندنا أساسيات تسيير رقمي للمصادر البشرية للطلاب التلاميذ، وقواعد تسيير إدخال التعليم عن بعد. راهو بعد نقولوا حد ما هو إذا نعود نقولوها ما نغفلوا. فعلا التعليم عن بعد على يتطلب ياسر من شيء، ما هو لا منصة تعود تمكن من الطلب أيضا ولوج التلاميذ له ولوج المدرسين له. هو مشروع كبير وطموح، ولكنه مشروع قايلين على أنه دور يمكن من عصرنة تسيير القطاع وعصرنة التعليم فيه أيضا. طيب، أشرتم البرنامج الوطني للتغذية المدرسية، شنو هي أهميته وكيف سيساهم في تعزيز المدرسة الجمهورية واللحمة الاجتماعية من خلال طبعا الكفالات المدرسية؟ شكرا. هذا البرنامج نختار نقول على أنه برنامج مهم جدا، وإحنا نجبر فيه توجيه اللي مستمر واللي دقيق لفخامة رئيس الجمهورية، الارتباط الوثيق بسياسات مكافحة الفقر، مكافحة الإقصاء، والاهتمام بقضايا الفئات الهشة، وانطلق السنة بطريقة مغايرة عن اللي كان يخلق فيه. فهم تجارب سابقة كانت أصلا تعتمد على تدخل بعض الشركاء. التوجيهات اللي أعطت الحكومة اليوم على أن يعود برنامج مندمج من خلال سياسات مكافحة الفقر وعمل المندوبية العامة للتآزر، يعود داخل في سياسات الأمن الغذائي اللي تنفذها المفوضية الأمن الغذائي، ويدخل في إطار استراتيجية وطنية للتغذية المدرسية. إذن فيه شركاء، ما هو إلا وزارة التهذيب الوطني. وزارة التهذيب قائمة على الاستراتيجية، على التخطيط مع الشركاء للتصور البرامج غير التنفيذ، متوالين هذا الأذرع اللي هم تآزر من قد التمويل ومن قد التنفيذ. والسي اس ا اللي هو مفوضية الأمن الغذائي اللي عندها سياسة الأمن الغذائي وعندها مولد وسائل النقل والتخزين والتوزيع. وتم أيضا فيه استحداث بند خاص ولا يعود دائم في ميزانية الوزارة لتمويل الكفالات المدرسية. إذا نعاد برنامج وطني مستجم مع السياسات في الإطار ويتقوى بها به ليتكامل مع تدخلات المتدخلين اللي يشملوا الناس كاملة، الفئات الهشة اللي ما التلاميذ. وهو من قد تأثيره في التعليم في جوانب كثيرة جدا، من جانبه التربوي، تحصيل، مستوى التحصيل، التلميذ يعد في ظروف شبه التحصيل فيها، نسبة الاستبقاء، التلاميذ اللي عادة ملاحظة على الكفاءات المدرسية على أنها دائما تعود المدارس اللي فيها يعود الاستبقاء فيهم كبير، وجانبه الصحي اللي أيضا بديهي، ثم أنه يمكن من كيف قلتوا من قد خصوصيات المدرسة الجمهورية واللحمة بين التلاميذ اللي يعودوا يجابروا في فضاء واحد ويتغذوا بطريقة واحدة وفي جو واحد، يقوي اللحمة بينهم، والتآخي والتعارف اللي هي من أساسيات المدرسة الجمهورية اللي تطمح لها. طيب، مع الوزير، فيما يتعلق بالكفالات المدرسية، كيف يتم ضبط الأعداد حتى لا يقع تلاعب؟ يتم انطلاقا من الإحصائيات اللي موجودة عند الوزارة، يتم انتقاء المدارس اللي هي تستفيد حسب أعداد التلاميذ اللي فيها وحسب هشاشة المناطق، ويتم حساب الراسيون، معناها ذاك الغذاء المعطي كل يوم، ويتم إنشاء لجنة تسيير تضم مدير المدرسة وآباء التلاميذ وتشرف عليها مجموعة من الأشخاص، وهي محل متابعة من الوزارة ومتابعة من الشركاء اللي ينفذوا البرنامج. نذكر على أنه ذكرت الشركاء الحكوميين، غير فماتيها شركائنا الدوليين اللي نختار نشكرهم، اللي هم برنامج التغذية العالمي البام، وبرنامج ومنظمين قال لها كونتر بارت تدخل تنفيذ عون مهم، مشروع كبير من تمويل وزارة الزراعة الأمريكية، ويتم تسيير لهذا البرنامج تبعا الطرق اللي فات تم تجربتها، واللي تأخذ الاحتياط للتخطيط المحكم والمتابعة اللي تمكن متابعة من قدر من الشركاء اللي يمكنوا على ذاك يتنفذ اللي خطط له وينفذ بطريقته اللي مطلوبة. طيب، مع الوزير، تنمو تقييم لمعلم التعليم سابق التقييم ومهم بعد لا نختار نقول
نغتنم الفرصة على أنه في إطلاقه شفت ملاحظات على طبيعة الأقضية اللي مقدمة، شفت بعض في التواصل الاجتماعي من تعليق عليها. نختار فقط نقول على أن اختيار الغذاء يتم على معيارين: واحد قيمته الغذائية اللي موضع تقدير من الاختصاصيين، ثم كلفته باش يعود يقدر يشمل أكثر عدد من الناس، ولا يطلع حد يعود يحكم عليه مقارنته مع طبق له يجي حد يشري في ريستوران قاعد يعود بوقيات وقاعد يشري شيء مختاره، ولا مثبت بعد بعد ما عندي ثابت على قاعد يعود القيمة الغذائية لذاك اللي مشري اللي معتبر الناس على انه زين قيمته الغذائية هو ذاك الآخر من اللي قاعد لا محل نقاش. إذا نختار نأكد على ذاك اللي يتم تقديمه للتلاميذ في المدارس على أنه قيمته الغذائية معروف له شيء. الظروف اللي يقدم فيها تأخذ بعين الاعتبار ظروف مدارسنا اللي ما زالت في المستوى اللي نطمح له أنه يتغير ويتحسن، غير بعد مولي سوف تكون محل تحسين وتكليف به هذه الأجهزة اللي هي التآزر والمفوضية من طبيعته أيضا على أنه يدير له ارتباط بالاقتصاد المحلي، وعذاك مولي من طبيعته على أن المواد المحلية اللي دور تزيد وتنوع مستقبلا لأن يتم تقدم العملي دور انتصار في طريقة إلحاقها بهذا. بمعنى أن فم تحسينات وفم مراجعات البرنامج في بدايته والشركاء فيه تباركين يكتتبوا الخبرة دراسة معمقة تلبية ضرورة على التلاميذ اللي السنة في المدرسة على أنهم يجبروه. منطلق البرنامج ولا هي يشمل 147 ألف تلميذ لا يعودوا يتغذوا في المدرسة هذه السنة، ولا هي يشمل كل ولايات الوطن الداخلية، ولا تستفاد منه أكثر من 700 مدرسة وبتمويل 14 مليار من لوقية، إذنه برنامج طموح وكبير وسيتطور إن شاء الله ويتقدم، بحيث أن يعود كل تلميذ يجبر وجبته وحده معه مستقل عنه. في الظروف اللي كانت فيها كورونا في بدايتها وما زالت موجودة ركاتية في بعض المدارس، تم التخطيط لذلك الناس كلها يتغذى وحده، وعلى كل حال يتم دائما ضبطه وتحسين الظروف اللي يتم تقديمه فيها إن شاء الله. طيب مع الوزير ما يتعلق بتقييم المعلمي التعليم الأساسي، شنو هي مسوغات التقييم وكيف سيتم؟ نختار بعد السابق ندخلوا في النقاش حوله أن نطمئن المعلمين كاملين الأسرة التربوية على أن التقويم له يخلق إن شاء الله لا في الظروف اللي يتم إزالة منها كل التحفظ اللي مطروح فيه. الوزارة يوصلها كل التحفظ وهي في نقاش مستمر الأيام مع النقابات. نختار نطمئنهم، نطمئن الطيف النقابي ونطمئن المدرسين كاملين على ذاك التحفظ كامل اللي موجود واللي يوصلنا على التقييم يدوروا هي الظروف إلى أن يعود يتم إن شاء الله بإزالة ذاك التحفظ كامل. بقى سؤالكم شنو هي مسوقاته؟ الوزارة من أجل إصلاح القطاع اعتمدت تطوير المصادر البشرية كمدخل كبير وبديهي ما يقدر يخلق تحسين نوعية التدريس يكون بالمصادر البشرية. والمصادر البشرية فما فيها طريقين للحصول عليهم: طريقة تكوين التعليم الأساسي، التعليم لا فورماسيون دو باز، التعليم القاعدي اللي لا يعود للناس اللي تدخل جديدة في المهنة، وذاك في ورش تم إطلاقها ما ذكرتها ركاتيها من الحصيلة، هي مراجعة تنظيم مدارس تكوين المعلمين، تكتمل الصبح كتابة برامجهم، لا هي يتم تكوين المكونين اللي فيهم، لا هي يتم اكتتاب مكونين جدد لهم. راني ما ذكرت مولي كميات الكبيرة من الكتابات اللي خلقت 1700 خلال السنتين الماضيات للموظفين و400 مقدمين الخدمة، وقادمين في الأيام المقبلة على كتابة 800 في التعليم الأساسي و300 في التعليم الثانوي والمفتشين ومعلمي مدارس تكوين المعلمين، لأنها إجراءات كبيرة يخصنا ضمن النوعية، والنوعية يضمنها التعليم الأول اللي هي لا فورماسيون دو باز اللي تخلق في مدارس تكوين المعلمين. البرنامج تمت مراجعته، الاكتتاب له يخلق بطريقة يعود يضمن عندما يدخل المدرسة يكون حد عنده المؤهلات ليعود معلم، تكوين دور يتم تحسينه، والخروج من المدارس لإشهاد معطى الشهادة تتم مراجعته باش ما يقبل الشهادة يكون حد عنده الكفاءة ليعود مدرس. في خطوات لا يعود مشكلة التعليم التكوين الأول انحلت، يبقى
الناس اللي فات تعات في المهنة، الناس اللي فات تعات في المهنة تحتاج لتكوين المسوقين. واحد على أنها أي حد قاعد يسوى منه تخرج من مدرسة ويخدم يتم دائما بحاجة لأن خبرته تطور، يمليها تطور طريقة تطور العمل، التقنيات الحديثة والطرق الحديثة التدريس قاعد تملي تلقائيا التكوين المستمر. غير مولي نحن معترفين ودراسات كاملة حول التعليم تقر بأن مدارس تكوين المعلمين كيف المنظومة التربوية كاملة كانت فيها بعض خلل من دخولها. معروف السنوات اللي تعود مدرسة دور أعداد من المدرسين، يعدل الامتحان والمعدل ما تجبر الكمية اللي مطلوبة من الناس، هذا الكم اللي مطلوب من الناس، وينجح شيء من الناس به الفصل فعلا يعود فمات هي الكميات اللي مطلوبة والله الأعداد اللي مطلوبة. ومعروف على التكوين في المدارس يعتريه ما يعتريه منظومة التربية كاملة من نواقص، ومعروف على الإشهاد فيها، الإشهاد والحصول على الشهادة أنها أيضا هي محل تساؤل، لأن الناس كاملة اللي تخرج كاملة. إذا فمات الأمور كاملة، الأسئلة كاملة تجعل إعلاننا بحاجة لإعلاننا حتى الناس اللي متخرجة من مدارس تكوين المعلمين، إضافة للنواقص اللي تعود تخلق في تكوينها ولا هي مسؤوليتها هي، واللي المستجدات اللي تجعل على أنها يتم تحسين تكوينها تبرر هذا. والتكوين المستمر على كل حال ما هو قاع من الأمور اللي يتم الاعتراض عليها. والتقويم الهدف منه هو على أننا نعرف الحاجيات بدقة لدى كل مدرس، ويتم إدخالها في نظام المعلوماتية اللي هو هذا المنصة الرقمية، ويتم متابعة خطة التكوين التي تعدل على أساسها، ونعود عندنا معرفة دقيقة بحالة كل موظف عندنا وبنقسم التكوين وبطرق برمجة باش يعود الناس كاملة تحصل على التكوين اللي مطلوب ومشروع طموح. ونختار نأكد مجددا على أن في نقاش مع النقابات ونصنت المدرسين، ودور إن شاء الله يتم بطريقة إجماع، ونختار نغتنم الفرصة باش نوجه نداء للتعليم على أن هذا الإجماع الوطني اللي يعدل الشعب الموريتاني كامل على أهمية إصلاح التعليم. التعليم يعودوا قادرين أنهم يعدلوا هذه الأمور الأساسية ويناقشوا فيها بصدور رحبة إلى يجبروا لها السبل الحسنة لأدائها ويتم تنفيذها في ذاك المجال. وإحنا عاكفين على ذاك في صدد التقويم اللي بين يدينا إن شاء الله مبارك. إذا من المسوغات وجود دلائل على أن كانت فم اختلالات كبيرة موجودة في مسوقين. الاختلالات كانت موجودة والحاجة التلقائية من التكوين اللي تخلق عند كل موظف. طيب لماذا لا تقبل الوزارة تغيير المرسوم المنظم للتقييم؟ تغيير المرسوم ما هو غاية في حد راسه، ما هو هدف في حد راسه. احنا سمعنا تحفظات اللي خلقوا على التقويم، وتكلمنا مع النقابات لقينا في نقاش صريح ومفتوح اغلبها مازالنا عندنا منها مجموعه دورنا نلقاوها الصبح، وندوروا نعدلوا النص اللي يضمن على اللي فهم تحفظ يزول، وعلى التقويم يتم في الظروف اللي مرضيه، وعلى انه يجيب النتيجه اللي مطلوبه منه. مراجعه المرسوم ما هي غايه هي من نفسها، وهو فيه مادته الاخيره تنص على انه يتم تنفيذه اللي هو المرسوم يتم تنفيذه من خلال المقرر اللي اتفقنا مع النقابات اللي فتنا جبرنا اغلبهم على ان اللي فتنا كاع لقينا كاملين منهم اتفقنا معهم على هذا، على ان لهن نعدلوا المقرر المنفذ للمرسوم ونعرضوه عليهم الى ان يعود ازال الشكوك اللي عندهم والتخوف، نمضوا في ذاك لين تعود الشكوك ما زالت قائمه والله فما ما زال تخوف. احنا منفتحين على ان نزيل التخوف، فما هي قضيه واحده نختار النقابات تعرفها، على ان مسؤولين عن الوقت، مسؤولين عن تاخير اي خدمه احسن نقدروا نجيبوها للتلميذ، مسؤولين عن تاخيرها، والوزاره حاسمه في تنفيذ الاصلاح لين تقبلوا الاجراءات اللي ضروريه، ونطمئنهم على ان دور الخليقات ان شاء الله كامل بالنقاش معهم متشاور. غير مولي نختارهم يعرفوا على ان تغيير المرسوم يعتريه ايضا المرسوم يرد في واحده من المواد ولا الماده من قانون الوظيفه العموميه، ولين يعود تغيير نعود هدفنا على نغير مرسوم كان نبطلوا به ماده من القانون يعود ذاك ما هو السليم. للسليم علنا نشوف الطريقه اللي القانونيه اللي تمكننا من علنا تقويم نعدلوا الاخراج ليزيل منه كل الشكوك اللي عندنا، ولين تعود بتغيير
لأن يعود يكفي منها المقرر دور نتقدموا المقرر، لأن تعود تطلب شيء ثاني دور نعدله. طيب يتخوف البعض من التقييم كونه ربما لا يوفق، وهذا طبعا شيء طبيعي في أي تقييم، بالتالي يتم تصنيفه بضعيف المستوى. كيف تردون على هذه المخاوف لدى البعض؟ هاي سمعنا فيها تحفظات وجيهة، ما له نعدلوا تقويم يعود يؤخذ عنه عندنا فمات إياها معلم ضعيف بها اللي ذاك يلحق صورة بالمعلم ما هي الصورة اللي نطمحون نحضر لها صورة جيدة للمعلم. وعندنا مشروع ينقال له مشروع إعادة تثمين دور المعلم مهنة المعلم، وتصنيف له يمرق منه عندنا حد يعود ضعيف ما نعدلوه. يا غير التخوف ما هو موضوعي عندي بيلي تقويم معدل من أجل التكوين هي فرصة، والناس أصلا قاعدة تسعى له مطلب نقابي، هو فماتي مطلب نقابي في جميع العرائض المطلبية اللي جينا من نقابات كاملة دور التكوين المستمر. هذا التقييم وسيلة لمعرفة الحاجة من التكوين المستمر وتنظيم ولا غير، ولا ماني قايل إن فيه تخوف منه ولا فهم تخوف من على أنه يؤخذ منه شيء لا يسيء بصورة المدرس. طيب تقييم معلمين يزاولوا مهنتهم وخريجي مدارس مهنية ألا يعتبر نوعا من التشكيك في مخرجات هذه المدارس؟ قلت قبيل على أن المدارس لا اعتراها هذا اللي يعتري منظومتنا التربوية اللي فهم إجماع وطني عنها يجب إصلاحها ومراجعتها. وهذا جانب. الجانب الثاني على أن الناس اللي تخدم تقادم التخرج يعود فماتها حاجة للتكوين. على كل حال احنا قاعد نختار نخرطه في مسار وهو اللي يبدأ بمراجعة برنامج تكوين المعلمين. تمت مراجعته بالمقارنة مع مهنة المعلم، شنو هي الكفاءات اللي يعطي المعلم يتحلى بها باش يعود هو المعلم النموذجي، ولا يعود التلاميذ يتخرجوا بالمقارنة معها. معناها الناس هم اللي فاتعات في السوق لا زين فيها كفاءاتها تقارن مع ذاك البروفيل اللي هو ملامح المدرس اللي جيد، ومنها عنده نقص يتم تكملته. على كل حال التكوين كيف قلت مطلب قاعد عند نقابات كاملة عند الناس كاملة، وراهم اللي ما هو مقصور على التعليم الأساسي. الناس كاملة مطالبة به، التعليم الثانوي وإحنا مطالبين به كاملين، غير الموارد اللي مرصودة ضرك. وأولوية التعليم الأساسي لتأثيره على جميع مستويات التعليم الأساسي لما يصلح مع التعليم الثانوي ما تلاقي يصلح، التعليم العالي ما يقدر يصلح. إذا أهمية التعليم الأساسي وكون الموارد اللي مرصودة مستبق فيها التعليم الأساسي هي اللي جعلت التقييم يتم التعليم الأساسي أولا. نيتنا على أن نبدوه على الناس كاملة. والحكومة أطلقت مؤخرا برنامج التكوين المستمر لجميع الموظفين دول. الوزراء تكون، الوزراء مشاو التكوين وفوتوا نهار التكوين. طيب هذا يقود للسؤال عن بعد هذا التقييم المزمع من سيكون هؤلاء؟ جيد. هذه المدارس اللي عند هذا الخلل اللي مسألة طور المراجعة والله لا تنتج عن هذا التكوين خطة معناها التقييم تنتج عنه خطة تكوين، خطة عمل التكوين، ولا يتحدد كل الكفايات اللي يعود المعلم يتحلى بها. وقايلين على أن مفتشي التعليم الأساسي ومدرسي التعليم الثانوي مفتشينه ومعلمي وقدر من المعلمين القدماء اللي يخدموا في مدارس تكوين المعلمين، انطلاقا من مشاركتهم في مراجعة البرامج اللي انطلقت منذ عدة أشهر، واللي شارك فيها معهم خبراء أجانب عندهم خبرة كبيرة. والتقييم اللي معدلين هذا الخبراء لمشاركتهم يجعلون قايلين على مصادرنا الوطنية، المصادر البشرية الوطنية، أنها فيها جميع ياسر من الكفاءات اللي قدوا يعدلوا ذلك. يقير بعد الموارد موجودة، وحتى إذا تطلب الأمر على نفهمات إياها وحدات تكوين يجب أنها يجابوا لها خبراء أجانب، الموارد موجودة. إذن خطة التكوين لا تنتج عن تقويم، هي لا يتحدد الكفايات المطلوبة ومستوى الشخص اللي يتدرس والموارد مرصودة له ودور يتم إن شاء الله بطريقة تضمن نوعيته. طيب كل هذه الإجراءات يشعر المدرس من خلالها بالقلق، كيف توددون هذا؟ اخترت أن نبدأ أولا بدايتي بعد أن نقول على أن التقويم على أنه سيتم في ظروف إن شاء الله إجماع المدرسين كاملين، سينتج عنه إن شاء الله تكوين لا يمكن الناس أنها تستفاد من الخبرات اللي كانت ناقصتها،
وعلى أنها تعود مدرسين كاملين أكفاء، ولا فماتيها أي نية وراه على أن يصنف شي من الناس لاتخاذ إجراءات ضده ما فماتيها أي نية في هذا المجال. وقال أن هذه الأمور كاملة عنهم أمور مطمئنة، والتعليم قاع متعودين. أنا قاع خايف لا يعود هذا اللي يشيع يعود ياسر منه تقولوا الناس اللي ما هي التعليم متعودين على التقويم، ومتعودين على الامتحانات، وفاتوا عدلوه، راهم فاتوا عدلوا تقويم سابق هذا ويعدلوه دائما. طيب، يأخذ البعض على الوزارة عدم إشراك النقابات والتشاور معهم، بما تردون خاصة أثناء تنفيذ كل هذه الإجراءات؟ إشراك النقابات يدور يتم كامل، لاحق خلقنا نزيدوه يسوى قاعد يخلق منه به اللي أساسي جدا لوجود جوي قد يخلق فيه هذه الإصلاحات اللي عازمة الوزارة عليها. السنة الماضية عادوا فماتيها على مستوى، كانوا فهم وزارتين كانت تكلم على مستواها، فهم لجنة التشاور مع النقابات. تأثر عملية لجنة التشاور بوضعية الصحية اللي جعلت على أنه ما تلقى قد يخلق فيها اسم الجبار. تم جمع الوزارات في وزارة واحدة، يقبل ذاك شيء من الوقت باش يعود ذيك الأطر يتم إرجاعها. الوزارة وخلت قدام مجلس الوزراء مشروع، قال له مشروع إعادة تثمين مهنة المدرس وتحسين تسيير المصادر البشرية للقطاع. لا يعود هيئة تسيير، هيئة تشاركية فيها النقابات كاملات، وفيها المسؤولين الإداريين اللي قائمين على قضايا المعلمين والأساتذة وتسييرهم من الوزارة، ومن وزارة اللغة العمومية ومن وزارة المالية. ذاك المشروع له يخلق إطار التشاور الدائم حول مطالب المدرسين، وتعود مطالب المدرسين ما هي مطالب تخلق في مناسبات، تعود فمات إياها تفكير فيها مستمر، ودراسة العارضة المطلبية اللي قدم النقابات كاملة، وبرمجة لها سنويا خاص اللي قد يخلق منها دار كلية طلب أجل أكبر من ذاك، ويعود عمل مستمر من الموظفين يقومون لعمل مستمر بإشراك النقابات وممثليها. وبخصوص التقييم تختار نقول على أنه إلينا المرسوم اللي منظم له تم موافقة عليه بداية 2019 السابق الحكومة اللي هي تم، وما شاع التحفظ عليه ذيك الفترة، شاع التحفظ عليه لين تم الشروع في تنفيذه. ما نعرف ذاك، الآن نبقي نفهمون نسمع في شيء من الناس إلين عاد له تقدم الوزارة على تنفيذه. وزارة التعليم الأساسي أصلا اللي هي كانت لسابق إلتام الوزارات عدلت عليه ورشة تحسيسية، حضروا لها النقابات كاملين وقالوا رأيهم فيه. وسابق خلقوا ظروف كورونا اللي جعلت على أنه تنفيذه ما قد يخلق. ولما أقدمت الوزارة الآن على تخطيط لإطلاقه دعت النقابات في يوم تحسيسي، حضر له أغلبهم، قال لي قابلت منهم واحدة وقالت لهم الأفكار الأساسية اللي تختار تقول في المرسوم، اللي معناها في المقرر المنفذ المرسوم اللي تقلع منه التحفظ اللي شاع واللي ينذكر. ولافت الوزارة استمعت للنقابات وأصدرت بيان على شكل أسئلة وأجوبة، تساؤلات حول المشاكل كاملة تم إثارتها. موقف الوزارة منها قال على أنه يعود حد خرصه بموضوعية على أنه يمحي ذاك التحفظ اللي كان عند النقابات. والمقرر اللي بصيغته النهائية الوزارة ما فات أصدرته، ولما يتم إصداره يدور إن شاء الله يتم عرضه على النقابات ونقاش معهم السابق يتم. إذا دي النقطة بالذات قايلين على أنها خلق فيها قدر من التشاور، وأن نهارات احنا نلقاوهم منسقياتهم ونلقاوهم فرادى باش نعمقوا التشاور فيه. معناها أن النقطة بالذات ماني قايل التشاور فيه يكون خلق منه ذاك اللي يلطو يخلق، ومستمرين فيه إن شاء الله، ولين يتم فيها الصيغة اللي مقبولة ومرضية من جميع الأطراف إن شاء الله. طيب، إن حصلت مقاطعة من طرف المعنيين لهذا التقييم المفترض، شنو الإجراء اللي يعتبر الوزارة؟ ماني متوقع عنده كون نظر في نقاش مع النقابات كاملة باش نجبروا الصيغة اللي لا تعود توخذ بطريقة إجماع. ماني متوقع على أن لا نقدموا على تنفيذه يكون تعود فات عاد هماتيها إجماع عليه، يعني فوت يتم الإجماع معناه المقاطعة ما خارجة.
الغياب إلى أن يعود يخلق فماتيها غياب مبرر يدور يتم اتخاذ الإجراءات باش ينظم في الوقت المناسب والوسائل الضرورية تقييم كفاءات المدرسين اللي عندهم أعذار. احنا عندنا النساء اللي عندهم الراحة الطبية، عندنا المرضى، عندنا الناس اللي عندها تغيب غياب مبرر، دوك يدور يتم لهم اتخاذ الإجراءات المناسبة باش يتم لهم وزاد تقييمهم وتكوينهم والحاقهم بالتكوين. غياب غير مبرر ما نتوقع من المدرس به اللي يترتب عليه الضرر بالتلميذ لين يعود عنده فرصة التكوين يحسن فيها مستواه ولا يحضر له، معناه أنه يلحق الضرر بالتلميذ. وأنا ماني قال أن المدرسين فيهم حد له يتحمل مسؤولية على أنه يضرب التلميذ، هو يسعى لإصلاحه. طيب، من نتائج أي مراجعة أو تقييم الحصول على مزايا، شنو هي الانتظارات اللي ينتظروا المدرسين بعد هذا التقييم؟ الانخراط إن شاء الله في خطة التكوين، الزمن اللي تقبل الشكل اللي تقبل يدور يتم تحديده إن شاء الله في نقاش صريح ومفتوح مع النقابات لين تحدد طريقة الخطة وتنفيذها، وله إن شاء الله يستفادوا منه المدرسين اللي ينخرطوا في خطة التكوين يدوروا يعودوا عندهم الكفاءات اللي مطلوبة إن شاء الله. طيب، خالد جمال بخرام ولي تنطرح في أخبار تحمل النفقات اللي والله زاد التكاليف اللي تنتج من المشاركة به، تطلب من حد على أنه يسافر يجي سويدة يتكون فيها ما يبلو، دور تعود من إن شاء الله محل اعتبار دور يقبل فيها القرارات المناسبة. ربما يقودنا للسؤال عن أبرز الاعتراضات اللي عند هذه النقابات على التقييم. أبرزها اللي وجيه عندي هو ذاك التصنيف اللي في المرسوم اللي يعني يعود فمات 4 فئات وفيهم فئة ضعيفة. هذا الاعتراض وجيه عندي، معناها نجبروا له الطريقة اللي قد يعدل بها. وتحفظنا احنا على مراجعة المرسوم، هو على هذا الاعتراض شن قال فيه؟ قال على أن المدرس اللي شاف عنده ضعف على أنه لا تعدل خطة تكوين إلى أن يتم التغلب على الضعف اللي عنده. لا تبقى الفئة اللي ما كانت عندها المستوى واللي بعد تكوين إلزامي ومن خلال مدارس تكوين المعلمين ما قدرت بعد التكوين اللي ما مخلي فيه الشيء تعود ما قدرت تجبر الكفاءات اللي ضرورية باش تعود تدرس، يتم التعامل معها حسب المادة 70 من النظام الوظيفي العمومي. هو اللي ندار في المادة اللي هي وده هو اللي ما مونك عندنا احنا تغيير مرسوم على أساس على أنه طارح مبدأ سليم. حد عنده حاجة في التكوين يلطف يجيب تكوين لين يجبر الكفاية اللي مطلوبة. إذا اللي عاد ما قدر يحصل عليها يلطف يحيد عن التلاميذ باش ضروري يحكم عن التلاميذ. هذا هو اللي طبيعي، وهو مصدر على نحن نختاره نمر المرسوم من خلال مقرر لا يعود يقبل بالاعتبار هذا التخوف اللي عند المعلمين ويجعل أي شيء لا يلحق بصورة المعلم يتم تحاشيه. ماني شايف ماتيها أي الاعتراضات. فهم اعتراض على اللغة الثانية مثلا، الاختبار في اللغة الثانية. الاختبار في اللغة الثانية يالت يعود معدل باش يعرف حد مكمن الازدواجية عند المعلم. من رأي كانوا اللغة اللي يقرب بها كانوا يقدر يقرب بلغة ثانية اللي يفصل فيه. فهم اعتراض على تقييم المدرسين القدماء. المدرسين القدماء قلة تقييمهم احنا قايلين على انه يفوت عليهم فرصة التكوين وانه ما يخدمهم. بعض من الاعتراضات اللي شكلها اللي مستعدين ان شاء الله في اطار مراجعة المرسوم عندك بضوء بعين الاعتبار. طيب، مع الوزير فيما يتعلق بتوفير اسمح لي بعد تفقدت مولي قضية ثانية فيها عندها نوع من الوجاهة، هي اعلن فهم اللي يقول اعلن مديرين المدارس ما يلتم يقوم على المدرسين. احنا اعتبرناهم يلتم يقوموا لسببين. السبب الاول هم اعلنهم هم التأطير اللي حكم انه موجود البروكسيميتي اللي موجود في المدرسة. التأطير المدرسين في المدرسة يتولاه المدير يلتف يعود معروف على المستوى كيف ما الله شبه منهم. ثم اعلنوا مديرين المدارس الابتدائية معلمين في ياسر من الحالات يعود مطلوب منهم على انهم يعودوا يقدموا الدروس. هو السبب اللي درناهم فيه لأن يعود فماتيها أمور وجيهة مولي عندهم يعد لهم تقييم مخالف والله تدريس مخالف والله شيء منفتحين في ذاك النقاش مع طيف النقابة. طيب، فيما يتعلق ببعض المعلمين تم تكليفهم بالتدريس في التعليم الثانوي، هل سيتم دمجهم في سلك الأساتذة؟
يتم فعلا الاستعانة في بليدات يعود فيها نقص في الأساتذة، يتم الاستعانة فيها بمدرسين عندهم شهادات عالية يعودوا داخل مدارس تكوين المعلمين، يعودوا عندهم شهادات كيف اللي عند الأساتذة يتم الاستعانة بهم. الآن يخدم قدر المعلمين 100 600 عندنا حدود 600 تخدم في التعليم الثانوي. لا هي يتم النظر في ذلك حسب اللي التدقيق في حاجيات التعليم الأساسي للمدرسين وحاجيات التعليم الثانوي للمدرسين، ولين يعود قبيل المدرسين التعليم الأساسي ما هم خلي فراغ في التعليم الأساسي، وإلحاقهم بالتعليم الثانوي لا يعود في ظروف تمكن أنهم يؤدوا مهنتهم كمدرسين في التعليم الأساسي بالطريقة اللي المرضية. يدور يتم إن شاء الله التعامل مع ذلك بالصياغة اللي يخرصوا فيها النصوص التنظيمية، به المشي من أنكور شهر معناها من فئة من الموظفين شهر فئة ثانية يخضع للنصوص التنظيمية ويخضع للامتحانات. غير بعد المبدأ ما عندنا اعتراض على المبدأ على أن يعود في التعليم الأساسي شي من الناس يقد يتم الاستفادة منه في التعليم الثانوي من دون أن يترك فراغ. ما عندنا مشكلة في النظر في النصوص المنظمة للموظفين الوظيفة العمومية ووجود الصياغة اللي مطلوبة في هذا المجال. طيب فيما يتعلق بتوفير الكتاب المدرسي، طبعا هو هذا شيء مهم بما يتعلق بمتابعة تدريس الطلاب وبتطبيق المدرسة ذكرته الجمهورية. نقل الكتب للداخل يتحدث البعض عن صعوبة في الموضوع له، ايش عدلتوا في المنحى؟ سلسلة توزيع الكتاب المدرسي يخلي في هذاك النقاش كامل والكلام اللي نسمعه، واللي يدور يعود فيه شيء حق ويدور يعود فيه شيء زايد. المعهد التربوي الوطني عنده سلسلة توزيع الكتب من خلال أكشاك يعدلوها على مستوى المقاطعات، وحتى يمشوا بها لبلدات ما هي مقاطعة يعدلوا فيها كشف ويديروا فيه كتب مدرسية وتجي الناس وتشتري منهم. السوق يجبر عليه شيء من الكتب المدرسية، يدور يعود عنده جهتين يجوا منها. عنده جهة اللي على كتاب لي بي ان اللي هو المعهد التربوي الوطني، ما فهم شيء من أحد منشور على الانترنت ولا فهم حد شيء من أحد من أنه يطبعه هو ويبيعه في السوق، ويدور يعود مولي فمات اختلالات في التوزيع. على كل حال في الماضي بعد نعرف على أن فمات كانوا اختلالات منهم اللي ارتدوا لي وقائع ذكروا لي وقائع مثبتة في شيء من التسويق واللي ما هو مقبول. للفترة الأخيرة ماني حاسب شيء من ذاك خليق. وعلى كل حال السنوات التجريبية اللي معمم فيهم الكتاب المدرسي تم توزيعه بطريقة ثانية، هو على أن كل إدارة جهوية يمشي لها عدد التلاميذ اللي عندها من ذيك السنة، وملزمة بعد أنها تقسم عدد المدارس كلهم حسب عدد التلاميذ اللي فيها. إذا أنه في المرحلة بعد ما فمات إياها الكتب الجديدة ما مطروحة فيها إشكالية التوزيع. سلسلة توزيع صافي في الكتاب المدرسي سوف تكون محل تدقيق ودراسة بها اللي ما هي بسيطة. يشك حد عندنا هوينا غير ما هي بسيطة به اللي توفير الكتاب وتوزيعه في كل بلد تعود كل مدرسة التلميذ اللي فيها يجبر الكتاب واستعادته باش يعود خلال عمره إلى عاد عمره 3 سنوات في الأربعة ما نعود فرض يعني كل سنة تمون نطبعوا الأعداد الكافية، لأنه عمل كبير التفكير فيه جاري وسيتم فيه إن شاء الله اتخاذ القرارات المناسبة. ما يتعلق بتوفير الوسائل اللازمة للمعاهد والإدارات الجهوية، تزويدها مثلا بسيارات النقل هذه وتوزيع هذه الكتب، تم خلال افتتاح السنة الدراسية بإشراف خامسة الجمهورية بعد انقطاع طويل بعد قدر من الزمن تزويد كل إدارة جهوية بسيارة رباعية الدفع. إذن هذه خطوة أولى. مشروع التعليم القاعدي اللي انطلق غرك فيه اقتناء السيارات فتعاد محل صفقة جارية الآن. لا يعود فهم اقتناع أعداد من السيارات يتم توزيعها في الولايات اللي فيهم تدخل هذا المشروع ب3 سيارات لكل ولاية. لا يمكن استعادة السيارات اللي عادوا في كل ولاية وإرجاعهم للولايات الأخرى. يدور يخلق تحسن كبير في إتاحة السيارات في المنظومة التربوية في الداخل. قال يدور يرافقهم واللي أيضا إن شاء الله خطة لتسييرهم بطريقة محكمة باش يعودوا متدخلين كاملين سوى الإدارات اللي الجهوية ويسووا مفتشيات. يعود نظام تسيير السيارات يمكن من العمل يبرمج
يعدل كله حسب أولويته بذاك اللي متاح من السيارات. وفم زيادة أيضا في شهدتها السنوات الأخيرة الثنتين بنود الميزانية اللي موجهة للتأطير عن قرب خلال المفتشيات. فم زيادات أيضا دور تمكن المفتشين عنهم يعودوا في وضعية تحسن أدائهم، ودورتهم إن شاء الله في تزايد واضطراد بإذن الله. طيب معالي الوزير، قبل أن نصل للسنة الدراسية الحالية ومسار هذه السنة، فيما يتعلق ببعض مراكز التكوين المهني الحرة خلال جائحة كورونا، التعليم الحر وجد بعض الدعم. هذه المراكز التكوين المهني الحرة ما جبرت هاك الدعم، لماذا؟ الدعم جبرته فئات المدارس كاملة، التعليم الأساسي الثانوي والفني والعالي. غير هو تم منحه في آخر السنة المالية بفترة تعود الميزانية تنقفض فيها، ونطلب من المدارس أنهم يوفروا شيء من المعلومات اللي تمكن من أنهم يستفادوا. ودارت معايير حساب استفادة كل مدرسة حسب عدد تلاميذها وحسب المستويات اللي فيها إلى آخره. والمدارس كاملة اللي تقدمت بالمعلومات اللي طلبت منها، سواء فنية سواء في التعليم الأساسي، كاملة اللي جابتها اللي مطلوب منها من المعلومات، إثبات وجودها في السنة الدراسية الفائتة وتسجيل الاعتراف بها الرسمي وحساب بنكي. المدارس كاملة اللي جابت فيها اللي فيها التعليم استفادت. نتلقى وراك طلبات المدارس اللي ما وفرته في ذيك الفترة اللي توفروا لها تستفاد ما زالت به، اللي المبلغ نصرف منه للناس اللي توفرت فيها ظروف ووفرت ذاك اللي مطلوب، وذاك اللي مقابل الناس اللي ما استفادت ما زال موجود لين تجيب الشروط الضرورية للاستفادة تستفيد إن شاء الله. يسوى من أي فئة من المدارس. طيب الوزير، فيما يتعلق بالسنة الدراسية الجارية الآن، شنو تقييمكم للموضوع منها؟ وشنو هي أهم ملاحظاتكم اللي شفتوا عنكم يا حضرتكم تشتغلوا في ضوءها؟ السنة الدراسية الحالية أنا قايل على أنها تأثير هذه الجائحة عليها تين جدا. تين به اللي السنة الماضية الجائحة جات فيها ذات خاض منها قدر وعاد تصحيحها في تطوالها. السنة جات في بدايتها طريقة ما جات في متأخرة باش يعود وجيه على حد يلجأ على الراحة ما يعدلها وعلى أنه يطول من السنة الأخرى. عاد القرار السليم وعلى حد يطول السنة هي ما أمكن. كل الطول اللي قد يعدل باش يعوض الوقت اللي ضاع، يقير مولي يالتها توفى في الوقت اللي يعود يالتها توفى فيه باش تبدأ السنة الجاية بظروف طبيعية. إذا هالسنة تأثر قايل على أنه يعود صعيب. الوزارة قابل قدر من الإجراءات محاولة التغلب عليه، هو بالتكثيف في التأطير عن قرب وهيئات تأطير كاملة من المدرسين ومفتشين ومديرين نختم بفصل شكرهم باذلين جهد كبير، وعارفين على أن السنة لا تعود أقصر من السنوات الأخرى وندور نطولوها ما أمكن. السنوات الدراسية كأنهن من عند الشهر الخامس ماي جوان يعود ماتت فماتها دراسة. سنة امتحانات لا تعود في جوية، معناها أن الشهر ماي وجوان اللي أصلا كان يخلق فيهم تراخي لا يعود السنة شهر للتدريس. وإحنا لا نعكفوا في الأيام المقبلة إن شاء الله على دراسة لتحديد بطريقة دقيقة تأثير الجائحة على أداء البرنامج خلال السنة، ولا نحاول أن نديروا خطة التغلب عليه من خلال توفير كتب ملخصة تعود تمكن التلميذ من عدن ملخصات تعود تمكن التلميذ من عدن يقوي مستواه. أيضا من خلال تكثيف التدريس وتكثيف التأطير عن قرب يندور تأخذ استراتيجية إن شاء الله للتغلب. ونعرف على أن الجائحة عموما كانت تأثيرها كبير جدا على المنظومات التربوية في كل البلاد. شنو مستوى أداء هيئة التدريس بعد دخول الفصول؟ شنو تقييمكم بشكل عام؟ قايل على المدرسين على أنهم يستحقوا على المجتمع على أنه
إذا نحييهم تحية كبيرة، لأنهم خلال الجائحة ما بخلوا، وبعد الدخول منها دخلوا بكل جدية وكل تحمل المسؤولية، وهي اللي معدلين ضركاتها وقايل على أنهم يستحقوا على المجتمع ياسم التقدير، وهو اللي موجود والناس معتبرتهم، ولا يحتاج ما يحتاج يوصاوا على السنة، على أنها سنة خاصة، وأنها قد اللي بذل حد فيهم الجهد ما يلطف يحسبوا لنا كانت لوحنا إن شاء الله والسنة تعود الأمور اللي فيها طبيعية من دون عندنا يخلق يأثر على مستويات تلاميذنا في بداية إصلاح آملين منه على أنه يعود يحل مشاكل التعليم. على كل حال الوزارة سوف تبذل في النقاش مع المفتشين مع هيئات تأطير المدرسين كل الوسائل اللي عندها باش يعود يتم استدراك ذاك اللي تأثر به المنظومة التربوية من قد تحصيل التلاميذ إن شاء الله بالطريقة اللي له يعطيها الحال، يعطيك تخلق مرة واحدة، يعطيك تخلق عدة سنة واحدة، يعطيك تخلق عدة سنوات، غير بعد إن شاء الله يخلق الاستدراك الضروري باش نتأكدوا على أن انطلقنا في الإصلاح على أساس جيد. طيب معالم الاستدراك ما فتوا عرفتوا كان هل تعود آنية والله كيف قلتم ممتدة لسنة ولا سنتين؟ لا هي خلق الاستراتيجية لا تخلق على أساس تقويم التلاميذ. لا يخلق تقويم التلاميذ مستوى تحصيلهم ضرك في الفترة المقارنة مع البرنامج البيدة اللي أصلا كانوا يلحقوا، البيدة اللي كانوا يلحقوا في البرنامج السنة اللي عادي له إنشاء فرق من يلحقوا مع على المستوى الوطني بعينة تمثلهم يعني شانتيون ريبريزونتاتيف ويعد له المفتشين في الولايات كاملة، ولا هي يعرف شنو هو النقص اللي يخلق، وذاك النقص اللي يخلق اللي هو اللي يترتب عليه الاستدراك اللي هي يخلق وحد ولا لين فوتين شاف ولا شويه يعود يقدر يعوض خلال السنه بالتكثيف التدريس يخلق الى عاد يلتو تعدل صيغه ثانيه ان شاء الله الدور تخلق. طيب فيما يتعلق بالكادر البشري في هذا القطاع الهام اللي ينبني عليه كل شيء في المنظومه الاقتصاديه بشكل عام، وفي الانطلاقه السليمه للمدرسه الجمهوريه وتعليم صالح، شو تقولوا الليلة لهيئات التدريس متوقع أنهم لا هي تعود تحسن ظروفهم؟ شنو هي الانتظارات القريبة؟ هذا المشروع اللي قاله مشروع إعادة تثمين مهنة المدرس وتحسين تسيير المصادر البشرية للقطاع دون إن شاء الله يعود أداة لإشراكهم في الله يخلق كامل من قد تحسين ظروفهم المادية وتحسين ظروفهم المعنوية وطرق تسيير المصادر البشرية وترقيتها والوجه هذاك اللي قد يخلق كامل من التشجيع. اللي فات خلال سنتين من مأمورية فخامة رئيس الجمهورية هو على أن مشينا من ميزانية الأجور 48 مليار شهر ميزانية الأجور 63 مليار، معناها أنها زيادة كبيرة جدا. هذه الزيادة خلقت فيها الاستفادة اللي ملموسة لفئات التدريس بالتركيز على اللي منهم في الميدان، يا غير كانت أيضا جزء كبير منها في شف تغطية النقص اللي حاصل في المصادر البشرية. تغلب التدريج على النقص لا يجعل الموارد الإضافية لا هي دور تعود أكثر إن شاء الله انعكاس بطريقة مباشرة على المدرسين. وتعهدات فخامة رئيس الجمهورية اللي تضمنت البرنامج الانتخابي هي على أن تحسين الظروف المادية المدرسين يتم بطريقة كبيرة، يا غير مولي ما يقدر يخلق لكم بطريقة تدريجية، وقالنا اللي فات خلق فيه على أنه جهد كبير ومبشر والنية لا على أنه يستمر إن شاء الله في نفس الوتيرة وأنه يضطرد حسب الإمكانيات اللي تخلق، يا غير مولي وجه التحفيز الأخرى من الجوانب المعنوية، تكوين حسن التسيير، شفافية، السقم بين الناس، النزاهة فيه، هذا كامل مولي الأمور اللي عيال التدريس يعودوا يشكون منها إن شاء الله الدور مولي التملات في تزايد إن شاء الله وتحسينه. طيب معالي الوزير، انتهى الوقت المخصص لهذا اللقاء. أعزائي المشاهدين، في نهاية هذا اللقاء الخاص أشكر باسمكم جميعا ضيفنا الكريم السيد محمد ماء العليم واللي هو وزير التهذيب الوطني والتكوين والإصلاح. شكرا لكم معالي الوزير. كما أشكر الطاقم المرافق لي معالي الوزير كل باسمه وصفته. شكرا لكم على الحضور. كما أشكركم أعزائي المشاهدين على طيب المتابعة. هذه تحياتي وتحيات المخرج مصطفى الحويشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.